اللي ماركيناه، والله يعني الانسان ماشي يحلف pour se justifier، والله غير دخلت la mi-temps قلت لهم impossible نلقاكم وخرتوا، مستحيل عليا باش توخروا. Je l'ai dit للاعبين تاعي، mais machinalement، automatiquement وخروا. même الدخول تاع واسمو العواضي aussi دخل قريب en deuxième attaquant اللي خلى la défense شويه توخر. Voilà le problème صرا هكذا صرا، on a fait des erreurs individuelles بلا ما نتكلم على l'arbitrage. Coach، l'arbitrage، غياب الذوادي صراحة اكثر شوي. والله شوف، الذوادي لعب معايا les quatre premiers matchs ما ربحناهمش. On manque d'expérience، وخروا الاولاد. ما نعرف الا شفتوني في ال banc de touche نحيطهم باش نطلعهم، ما لازمش ندخل ال terrain باش نطلعهم. Voilà، وخروا، c'est impardonnable مع une équipe قوية تاع الترجي qui a eu sa deuxième mi-temps. Voilà، quand la différence في l'effectif ولا كي تعمل الفرق، ال joueur اللي يدخل يعمل الفرق في ال banc de touche، on n'a pas les mêmes forces. Mais bon، نشكر الاولاد على la première mi-temps، على les efforts اللي داروهم، et la vie continue. Quel était le discours à la mi-temps؟ Bon, ben, surtout replacer les joueurs et puis surtout être plus agressif dans la récupération du ballon et puis changer tactiquement puisqu'on a fait deux changements à la mi-temps. Donc c'était replacer et jouer beaucoup plus compact. On n'était pas compact, on était toujours entre deux. Et puis surtout, bon, ben, Awadi, au numéro 10, nous a amené par son abnégation, son travail devant le but aussi, puisqu'il a marqué, il a eu encore une occasion de la tête. Et je pense que c'était un petit peu la trouvaille de ce match. معز، derby un goût spécial وانتصار يخلي الترجي في الطليعة اليوم. صحيح، معناها goût spécial معناها بالمعطيات هذيا. صحيح، معناها مقابل ديربي عندنا طعم خاص، mais الحمد لله جاء اليوم معناها انتصار اكدنا به نتائج الترجي الرياضي التونسي. الحمد لله، صحيح معناها هبطنا الشوط الاول ماناش مركزين comme il faut، mais الحمد لله قوة شخصية اللاعبين اكدناها وجبنا 3 points. ما خفتوش من ال manque de réussite، للكرة ما تدخلش؟ صحيح، معناها عكستنا، دخلنا شوي الشك، mais امنا برواحنا. الحمد لله، توفيق من عند ربي سبحانه. كيف كيف معناها اللي قلت لك، معناها اللي سعى لقى. الحمد لله نحن سعينا ولقينا. يظهر الانتظام في المردود دفاعيا وهجوميا، وانتصار اليوم يجعل الترجي في المرتبة الاولى. الحمد لله يا ربي، يظهر لي انتصار ما فيها 6 نقاط. معنا اول حاجة انك تنتصر في ديربي معنا عنده نكهة خاصه، وثاني حاجة ترجع بين المرتبة الاولى نتاعك. ماتش ما كانش ساهل، الديربي ديما يبقى ديربي رغم الوضعية اللي يعيشها الفريق المنافس. الحمد لله، يظهر لي كان première mi-temps معنا صعيب شوية علينا، قبلنا فيه هدف، réaction positive عملنا deuxième mi-temps مع التغييرات نتاع المدرب، تمكنا باش نخلقوا برشا فرص ضيعنا، mais الحمد لله تمكنا باش نسجلوا زوج اهداف وننتصروا ونجيبوا 3 نقاط نتاعنا، الحمد لله. Ouais, c'est ça. Premier derby, première victoire, vraiment. Je suis vraiment content. Je suis vraiment, vraiment heureux. D'abord, on s'attendait à un match très, très difficile. Vu surtout en première mi-temps, vraiment. Donc, on a eu pas mal de problèmes, d'autant plus qu'on a encaissé un but bête. Donc, en deuxième mi-temps, donc, on s'est bien parlé, donc on a bien suivi les conseils du coach, donc on s'est donné c'est-à-dire les meilleurs, quoi. Donc on s'est revenu vite 1-1 après 2-1. Donc vraiment, on vient de prendre les trois points, c'est vraiment. يوسف، مباراة بشوط بشوط، النادي الافريقي من الاول ما قدم مردود طيب، لكن وخرته شوية في الشوط الثاني. كان عندنا pression على ال résultat، نحبوا نربحوا. الاولاد معناتها عملوا اللي عليهم première mi-temps، deuxième mi-temps وخرنا شويه، كهو mi-temps mi-temps كهو. والله شفتها، معناتها faute رجعتهم هما في الطرح، faute ليوسف المويبي مدها، هما اللي جابوا بها التعادل. شو نقول لك، l'arbitre اليوم هو اللي رجعهم في الطرح، مش l'Espérance رجعت في الطرح. شفت نفس ال faute عاود زفرها ليوسف من بعد ما تمركت البونتو. الله غالب، عندنا ما نعملوا، هذيك هي الكره. اليوم قدمنا مباراة كبيرة نتصور. انا قلت لك اليوم l'arbitre رجع l'Espérance في الطرح. علاش الفريق تراجع في الشوط الثاني بلال؟ شفنا الشوط الاولاني يعني ال bloc كان عالي، الانتشار كان باهي، deuxième mi-temps تراجع برشا النادي الافريقي وقبل برشا لعب. تراجع بعد البونتو تراجعنا، c'est normal باش كي تقبل بونتو هكاكا، c'est normal جوارات باش تخرج من مخاخه، باش تضيع ال concentration نتاعها، c'est normal تراجعنا. الله غالب كهو. Orange.